مرحبا أصدقائي، اليوم جينار وصالح رح يلعبوا لعبة تحدي جديدة من نوع آخر، لعبة أجمل مصاصة. تيشوفوا مين رح ياخدوها. هي عبارة اللعبة عن طابة، كل واحد رح يزت على الهدف. الملكة هي هي ملكتهم، عرفتوا كيف؟ الملكة هي هي مجموعات 5 طابات، كل واحد راح يضرب على 5 أهداف. الأهداف راح تتقلص كل مرة شوي شوي، تصيروا 4، بعدين 3، بعدين 2، بعدين 1، واللي يفوز راح ياخد هدية. مرحبا، أنا جينار. أنا صالح. اليوم نلعب تحدي. هلا صالح جينار تشوف مين راح يلعب أول. أنا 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 أنا, أنا. طول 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 بالك، لا أنت ولا هو، في قرعة. ماشي، راح نلعب بالقرعة. تمام؟ ماشي. صالح تعال هون، أنت أي وحدة بدك، هالجهة ولا هي؟ تمام. أنا ولا ماشي. تمام، هون صالح وهون جينار. يلا. راح نشوف. جينار. أنا أول شيء. يلا تفضل. القرعة وقعت على جينار. جينار ماشي. بلشي من هون. تمام، من هون، أيوة. يلا غمض عيونك يا جينار. ماشي. يلا يا جماعة، هاي غمضنا عيون جينار. مرحبا. يلا جينار، أنت جاهزة؟ طولي بالك، بس أقول 1 2 3 تضرب الطابة. يلا 1 2 3. أوه، 0 هدف. 0 هدف. يلا صالح جيب الطابة. تعال. هيك. يلا جينار غمض عيونه. ماشي. تمام تمام، بس بس، بس. شو هاي؟ هاي رقم وين؟ ليش؟ يا نصاب يا صالح. يلا يلا 1 2 3. 2 3. اوه يا صالح يا صالح يا صالح. اوكس. ما no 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 دوري. يلا يلا صالح. يلا يلا صالح، طلع جينار شو؟ روح روح صالح. يلا بعد صالح بعد، يلا بعد، بس دقيقة جينار، بس دقيقة. هلا بقوا 4 أهداف يا جماعة، ضلوا 4 أهداف والملكة معاهم. هلا صار دور جينار. يلا جينار جاهزة؟ 1 2 3. اوه 0 نقطة يا جينار. لا جينار 0. 0 نقطة، 0 نقطة. هلا دور صالح، يلا غمض عيونه. 0. صالح كمان 0. ايه هاي الملكة كتير حلوة. تمام تمام تمام. هذا جواب غيرنا. تمام. لا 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 لا. عيفيون عيفيون. يلا صالح 1 2 3. اوه غلط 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 غلط. يلا 0 كمان. يلا جينار، جاهزة جينار؟ ايه. يلا 1 2 3. اوه برافو جينار، برافو جينار، برافو جينار، اخذت الملك جينار. برافو برافو برافو. اكل صدمة كبيرة صالح، صالح تغير لون وجهه. برافو يا جينار، برافو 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 برافو. وهيك يا جماعة بيكون جينار ربحت الهدية، وصالح رح نعطيه طردية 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 طردية. يلا bye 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 bye. يلا بوسة.